تعبت فقمت كلمته، ما انا بنته هيفهمني ويفهم اني محتاجة يكلمني يسمعني، ويفهم اني مخنوقة وحضنه بس هيسعني. فكلمته وقاله: هو انت ليه ساكت؟ قاله: في حاجات ماتت، قاله تعبانة فاسمعني. يرد يقولوا: ايه يعني ما كل الخلق تعبانة؟ وايه يعني ملامحك لسه بهتانة؟ معاكي كلنا مرضى، جرحني بعجزي عن اني ارد القسوة ليه، لكن انا قلبي ماهوش داكن عشان يقسى ويكره حد، ما هوش حد، فليه جرح وزعلني؟ يا ريته ما رد، وليه اتغير بقى بارد؟ وليه شارد بعيد عني؟ ما كان بيقول زمان اني مراته وام لعياله، وقال لي اني هبقاله وانا باقيه، لكن هو اللي بيعافر لا يخسرني، كسرني لكني حبيته. يا ريتني ما كنت حبيته، وهبته القلب واديته حنين عمره ما كان يحلم بحد يحبه يوم قدي. خلاص عدي ودوس على قلبي كام مره، وعيد من تاني في الكره، وعلقني بحبال زيفة ما انا عايشه وهبله وساكته وبطنش، كان دموعي شيء عادي، كان فراقنا شيء عادي. اه والله يا منى، وهذا الوضع مش عادي، فاسمعني انا ماشي. انا كنت في هواك طايشه ضعيفه، وروحها كانت بايشه، وحالك لسه ما يصرش، وحالي معاك ماهوش ولا بد يرد يقول لي مش غلطان، وانتش قادره تتعاملي مع تعبي. انا مليت، انا الهبله اللي شفتك بيت وقلت ابويا وحبيبي. يا سيدي كفايه والله، ده انا اتخميت وفكرتك هتبقى لي السند والاهل. ما هوش سهل بان البنت يوم تعشق، ولو تعشق بتوهب روحها وحياتها وتتحمل وتتجمل عشان تحلو في عيونه، فما يبصش في يوم بره. خلاص بره بره، انا استحملت 100 مره وسيادته غاوي يتعبني. يا سيدي ما تمشي وتسيبني، بتتعب قلبي ليه وياك؟ بتكذب ليه وتتمارض؟ بتتعصب وبتعارض وتخلق مشكله تافهه؟ ده قلب البنت لو شافها بتتكسر عشان واحد بيقفل وقتها بابه وما بيفتحش. فما تجرحش، عشان انا قلبي شال ياما وبرجع تاني من الاول، اعدي كلامه فيطول ويخلق فيا مليون شق، وقلبي حقيقي مل الدق، الفت الموت وعايش زق، ولسه سيادته بيحدف عليا الجرح اجازا في الكلام والشرح، خبطني وموجه كان عالي يهاجم بس افعالي، كاني عدو بيحاربه، كان القسوة كاس شربه، كان حقيقي حيلي اتهد، وروحي نسلت من الشد. وليه الشعر فعلا جد بيفتح في الجروح لينا؟ وليه الحزن مالينا؟ فحد يقول لي ايه العلة؟ كان القلب فيه كافر ملوش ولا دين ولا ملة ولا ملة. وهبتك ضلع احلامي، عوجت الضلع فكسرت، خسرت الكل علشانه، وديني كسبته وخسرته. كتبت الشعر من تعبي، أراه لكنه مهتمش، وكالعادة بيتغاضى بيتغابى وبيطنش. مسكت الفون كتبت رسالة من تعبي بقوله فيها أخبارك، وما بتسألش، مفيش داعي لأعذارك، أنا عارفة إني مش فارقة، مجرد بطمن عليك يعني، لوهلة قلبي يوجعني وأحس بإنه مش مهتم، كأن دموعي صارت دم نزيف متتالي ما بيهداش. أنا مادة في دستور باش، وبضحك بس من بره، وروحي لسه مضطرة تبين عكس ما فيها، وفرحة روحي مش ليها ختاما للي من تعب وخلاص ناوي يغيب ويسيب. إن يوم قررت تروح لطبيب ما تجيبش علاج، علشان والله ما هيفيدك، هيزيدك من وجعك أكتر، وكأنك بتحاول تمنع فكياك إن الدنيا تمطر. ملخص كل أدويتك ما تتعشمش، فاسمعني، ملخص كل أدويتك ما تتعشمش، بلاش عشمك يزيد يعني. ده لما تعبت كلمته وقلت بإن أنا بنته هيفهمني، وأبسط رد كان منه بإنه بعاني ووجعني. برافو عليكي كالعادة حبيبي، كالعادة بتقشعري لي جسمي.